السلام عليكم خوتنا وحبابنا و les amis تاعنا تاع الفيسبوك. Bon، شويه رؤوف خليف يقول ويوزع، هي لا، حنايا ويودع. ماشي عيب، ماشي عار، équipe كيما هادي ما تكاليفيش au moins deuxième tour. Équipe كيما هادي au moins deuxième tour كاشفينا في l'Afrique. طعويجي عندي واحد صديق ودنا نقطع حاله، يجي يقول لي صداقة ولا ودنك ودنك نقطع حاله، ماشي صداقة. زيمبابوي، تونس حقروهم، اغتصبوهم، زواج المتعة، تزوجوا بيهم ربعة تاع زيمبابوي، دير معاهم 2-2. سليماني خويا، شوف شيخ، نعطيك conseil تاع خوت، كرعيك روح لويهم، ياه لعب بيهم وتشاكو تا راسك، خليه في l'équipe nationale. بنادم ما يكذبش، بنادم ما يكذبش، راسك خليه في l'équipe nationale. بصح كرعيك شيخ، قسما بالله العالي العظيم ونزيد نلقاك في l'équipe nationale، انا عندي بلاصي على جالك. رب العالي équipe كيما هادي ما ديري والو. فهمت انا علاش ما هبلوني، ركبتوا لي la tension مازوزي، ما لهم هادو l'équipe nationale اللي تهضر عليها. قلت لي يربحوا الشعاري والبحاري خنونة الياقي. ودي l'équipe nationale راحت في 2010 الشيخ. هادي واه واه كاينه déjà، الطياره طولت على بالك، normalement نديرو كيف صوالحهم ويقلعوا. قال لك غادي نروحو ندو Coupe d'Afrique ونجو، غادي نروح ندي Coupe d'Afrique ونجي، غادي نروح اليمينا ونجي، غادي نروح ندي Coupe d'Afrique ونجي. تدي بوزبوج وحلوة الدرك، شايف؟ الله ينعدي لنا، كشفتونا يا الزح، شفتونا يا الزحي. حاجة صفرجل صفرجل. سليماني ملي راح ليستر تحسب راه يلعب في بيلباو، تحسب راه يلعب في اسبانيا. السيد تلعب غير في شكون؟ حنا هما اللي يربحونا كاع الغاشي. شكون حنا؟ حنا الشميات اللي عادين حياتكم صدق عليا يا. اما انا واحد من اللي يبغوا l'équipe nationale بزاف ويديفوندو عليها، شوالا خويا مع البوليس يزيد يتفرجكم كاع. ماشي ما تكذبش عليكم، ما نقولش ما تفرجكمش، تفرجكم شوالا زعما باش هاكا معاكم السكر السكر. غادي نطلع درك تاع غادي ناكل حسل مهبول. على بالي بلاكم éliminé، انا على بالي بلي غادي تتاليمينو، تونس ما غاديش تخسر مع زيمبابوي. شوالا هاكا نحقر في روحي، ما مع روحي نهضر يا ودي، غادي كاليهم الزبوج وحلوة اللوز وش كاين كاع، غادي غير بهدلونا، حقرونا حقرونا حقرونا، ماشي مهنونا. الله يحفظ يستر، الله يحفظ يستر، الله يحفظ يستر. منام وفات، راني زعما هاكا حاسب بلي هذا غير كنت النوم. غدوه l'équipe nationale déplacement Gabon، غدوه هذاك l'équipe nationale راه غابون، ماشي صافي باش قاعد تحسبوا بلي اليمينيتو، هادو غير des matchs amicaux كانوا يلعبوا فيهم. شايف اودي دايرين كخرا، اودي دي غير خرق كلا، غير محرش شويه هكا مسكين ابراهيمي ياه قدي ورق. شوف صاحبي، تا غير تاع catch، تا غير تاع catch، راك شايف تا صوالحك اللي كنت ديرهم في اليوم في السطاد غير تاع catch. بالطالب تولي تشيكو في l'équipe nationale كاش كاع راهو رواق ولا اللي قلنا يتلاوق. شايف شيخ هذاك لي كنز صبرا ضارب ليك ستاق غير هاك كالي حلوة صاحبي، مالك شيخ. ديروا له كوندرا. انت مهبول ولا مالك؟ واه كالي فينا l'aéroport، خير l'aéroport، خير l'aéroport. Déjà دروك شو ال pilote راه يطلع عليهم من تحت، هيا خلونا نقلعو مالك، باقي لنا 23 places. اللي كنا تاع زواوه في السما يتلاوى صاحبي. نعدي صمتكم عياوني والله، لا عياوني. السكر السكر طايح لي، مرض ولاد الزوجه. كاش واحد في l'Algérie راه غاية دروك وبصح كاع يكذبوا، supporters تاعنا كاع يكذبوا، كاع يقول لك باللي ما نتفرجوهمش منا. كاع تفرجتو وكاع استغليتو الماتش. شولا ينعدين باباكم، كيما قال لكم هذاك تاع Alger، la quiche fixe avec ياه اللي قلنا. صحيح، السلام عليكم، كرهت.